القصة حقيقية ومستوحاة من أحداث واقعية، وتم ذكر الأماكن الأصلية للقصة. كثير منكم قاعدين يقولون سوي قصص رعب، كثري من قصص الرعب، وأنا طبعا أقول لكم حاضر وتحت أمركم. قصة اليوم رعب حقيقي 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 وواقعي، وحصل فعلا، قلت لكم بالأماكن والأحداث كلها جميعا حقيقية. قصتي تبتدي معكم. طبعا اللي يروي القصة هذه إمام جامع يلقب بالبغدادي، يقول إنها من أغرب ما حصل له مع الجن، واشتهرت هذه الحكاية بين الناس في ذاك الزمان، حتى إن بعض الجرايد نشرتها بعد وفاة الشيخ بطريقة غريبة. يقول الشيخ عبد المجيد البغدادي: تمت دعوتي وأحد الشيوخ لأحد المنازل القديمة في منطقة المحمدية التونسية، هي مدينة أثرية قديمة. تم دعوتنا لتلاوة بعض القرآن. كانوا يدعون سكان المنزل حدوث أمور غريبة. قد كان المنزل قديم جدا لدرجة أنك لما تشوفه تحس أنه بيطيح في أي لحظة. كان سكان هذا المنزل في حالة مادية سيئة جدا، يعانون الفقر. تتكون العائلة من أم أرملة وولدين، وكان أحد أبناء الأرملة هذه هو الابن الأكبر يعاني من الجنون، كان مجنون. لما سألوا الأم عن السبب تقول إن ابنها كان في صحة جيدة وعقله سليم، وأحد الأيام دخل سرداب في منطقة تسمى الدواميس في الأراضي اللي كانت جنب البيت، وبعدها اختفى فجأة، وما تم العثور عليه إلا بعد 2 سنين. كان فاقد العقل، يعاني نوبات من الصرع. تقول الأم أحداث غريبة تحصل في منزلها، لكن ما كان للأم مكان إنها تروح له وزي كذا. بعدين سألوا الأم: وش الأحداث الغريبة اللي تصير في بيتك؟ قالت: في ناس يظهرون في منزلها، أصوات غريبة تصدر من تحت الأرض من الجدران، وأنهم دائما يلقون شعار وقاذورات في الأكل. تقول إنها في أحد الأيام كانت مع عيالها، وأحد الجيران قاعد دق عليهم وقال لهم: أشوف ناس عريانين بدون أرجل يطوفون فوق. وولدها الصغير يقول إنه فقد أحد أسنانه في حادث غريب. يقول: كنت في غرفة من الغرف أصلي المغرب، وبعد ما طلعت من الغرفة اعترضني قط أسود غريب الشكل، كان نايم وراسه معكوس بطريقة غريبة جدا. فيقول الولد ظنيته إنه ميت، فعلى طول ضربه بالعصا. بعد ما ضربه بالعصا انحاش القطو وتخبى على طول في المطبخ. يقول: نمت، ويوم نمت تحلمت اني اصلي وزي كذا، وجاء شيخ كبير كذا شكله طويل اسود يدينه طويلة، ضربني بالعصا وقال لي: انت اللي ضربتني اليوم وانا كنت نايم. واول ما صحى لقى ان اسنانه مكسورة والدم يصب منه. كمل الولد يقول: في ليلة من ليالي الشتاء الباردة سمعت أحد يناديني يدق الباب بقوة. قمت ورحت أفتح الباب، ما لقيت أحد، رجعت نمت. وبعدين سمعت ضرب الباب مرة ثانية كان أقوى، وصار يناديني بصوت عالي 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 عالي، لكن كان أعلى من المرة الأولى اللي كان يضرب فيها الباب. فقال: هذا الصوت شكله مو بجاي من الباب. الصوت يزعج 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 يزعج. بعدين تفطن أن الصوت طالع من أحد الدواليب اللي عنده في الغرفة. انجن الولد سمر مكانه، أفتح ما أفتح أفتح ما أفتح، تشجع وفتح. فجأة إلا يظهر له، تخيلوا، شخص أصلع أقرع، يلا يتنفس كأنه أحد كاتمه في الدولاب. لا إله إلا الله، شوف كيف جسمي كش. وكان الشخص هذا أصلع مثل ما قلت لكم، وجسمه كله شعر كثيف، وكان يمشي على 4 في الغرفة، وعيونه سبحان الله زي عيون البس وقت الظلام تلمع كذا. تسمر مكانه لين سبحان الله طلع هذا المخلوق من الغرفة. فيقول الشيخ البغدادي: لما أنا سمعت هذا الكلام استغربت صراحة، وتشاورت مع الشيخ الجريدي، وكان هو إمام. اتفقنا على أن نقرأ القرآن، وكان سبحان الله الوقت اللي كنا نقرأ فيه القرآن في الليل. وأول ما بدأنا نقرأ سبحان الله انقطعت الكهرباء. كنا نسمع أشخاص يمشون من حولنا، بس ما سكتنا، قعدنا نقرأ ونقرأ ونقرأ ونقرأ. سبحان الله رجعت الكهرباء.
وبعد ما رجعت الكهرباء سبحان الله يقولون لقينا آثار أقدام ملطخة بالنجاسة على سقف البيت، وكان هذا أغرب ما رأيت في حياتي. وكانوا كل ما يقرون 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 حتى يعني إنهم خلصوا حزب من القرآن الكريم. فناظرنا للأم لقينا تكسوها ملامح حزن حزينة وهي تشوف ولدها وهو قاعد يتألم وحنا نقرأ عليه. فقلنا لها روحي لبيت الجيران لين نخلص قراية. المهم بعدين رجعوا الشيخ هذا اليوم الثاني إلى البيت هذا الغريب. كانت الأم طبعا وولدها في بيت الجيران، وظل معاهم الولد الصغير. فقعدوا يقرون ويقرون ما هي إلا دقايق حتى أغمي على الإبن. بعدين يوم شاف الشيخ حط يده على راسه، واصل قراية واصل قراية واصل قراية، وما هي إلا دقايق حتى سمعوا ضحكات غريبة زي نباح الكلاب وصوت رجل كبير في السن تجي من تحت الأرض. وقف القراية الشيخ، كان يبغى يشوف الصوت هذا من وين جاي. بعدين قرب إذنه من الأرض، سمع ضحكات واضحة، كان الصوت صراحة يخوف يضيق الصدر. بعدين سألوا الشيخ من أنت؟ ما جاوب عليه. بعدين على الصوت يعلى الصوت وعد الصوت، رجع يسأله مرة ثانية وقام يلعنه، اطلع يا عدو الله، اخرج اخرج اخرج. قام يتكلم قال اخرجوا من أرضي. بعدين صار الصوت يظهر مرة يختفي مرة، وبعد دقايق صح الابن وكان يتقيأ يخرج من فمه خيوط وشعر. سبحان الله. ويقول الشيخ مرت أيام على هذا الحال، كنا نيجي هذا البيت ونقرأ القرآن وتبدأ الأحداث الغريبة ما تنقطع أبد. يقول كنا في يوم نقرأ القرآن كان معنا ولدها الصغير بس. دخلت علينا الأم واستأذنت إنها بتدخل الحمام، وكان الحمام يكون في آخر ركن في البيت، يعني ما يقدر يدخل أحد ولا يطلع من عندهم إلا لازم يمر عليهم. دخلت الأم الحمام وبعدين توقفوا هم القراية عشان ما تسمع كلام الله في مكان نجس. وبعد ما دخلت الحمام سمعوا الباب يدق. طلع الشيخ فتفاجئ أن اللي يدق الباب هي الأم. يقول الشيخ خلاص انجنيت ووقفنا عن القراية عشان نرتاح شوي. بعدين غلبنا التعب وناموا. بعد ما صحوا من النوم ما لقوا أحد في المنزل، كانت الشمس غابت وجاء الظلام، فكان في حيرة من أمره. بدأ يسمع أصوات همسات تجي من كل اتجاه. كان كل ما نظر إلى واحدة من الغرف يشوف ناس يسترقون النظر في الظلام، وكان كل ما دخل غرفة يبسمن ويشوفهم نفس الناس موجودين تناظر فيه على إنه ظلام، بس عيونهم سبحان الله فيها زي اللمعان كذا تناظر فيه وزي كذا. بعدها كلم الشيخ الجريدي قال له أنت ليش رحت بدون ما تكلمني؟ ليش ما كلمتني؟ ليش خليت تروح علي نومة وأنام؟ فقال له الشيخ الجريدي ترى أنا كلمتك قلتك بروح البيت، بس أنت ما صحيت من النوم كنت نايم. المهم طلعوا من البيت هذا وكل واحد راح لحاله، الشيخ الجريدي والشيخ البغدادي. بعدين الشيخ في أحد الليالي اللي هو البغدادي نام وشاف في منام أنه يدخل سرداب مظلم ضيق زي القبر قريب من منزل هذه الأسرة. بعدين تفاجأ أن الشيخ الجريدي شاف نفس الحلم بالضبط. فدقوا على الحرمة هذه الأم يسألونها عن هذا السرداب والحفرة اللي شافوها وزي كذا. فقالت لهم والله هذه اللي دخلها ولدي وما طلع إلا بعد 2 سنين. وبعد صلاة الفجر في اليوم الثاني راحوا وقالوا للأم دلينا على الحفرة اللي والسرداب المكان اللي دخل فيه ولدك ولا طلع. وورتهم الأم مكان اللي دخل فيه ولدها، كان زي السرداب كذا مظلم زي الحفرة. قالوا لها خلاص أوكي خلاص روحي حنا والشيخ بنشوف شغلنا. فيقول الشيخ نزلت أنا بعدين لحقني الشيخ الجريدي، كان معنا مصباح يدوي، لكن العجيب أن ضوء المصباح هذا ما كان ينور المكان أبد، وكان السرداب منخفض سقفه لازم تنحني عشان تقدر تمشي، وكانوا يشوفون نور جاي من آخر السرداب. فيقول الشيخ قعدنا نمشي تقريبا مدة لا تتجاوز 10 دقايق. بعدين همونوا وحاولوا يرجعوا من نفس الفتحة. بعدين يوم رجعوا نفس الفتحة طلعوا منها سبحان الله يتفاجئون أن الدنيا كلها ليل، المنطقة صحراوية. وبعدين نظروا مرة ثانية يبغون يرجعون للمخرج اللي هم دخلوا منه، لقوه سبحان الله إنه خلاص دفناه الرمل. حاول الشيخ الجريدي يحفر لكن كأن الحفرة ما كان لها وجود. عرفوا إن هذا مو من فعل الإنس.
وإن هذا السرداب مدخل من مداخل عالمهم. كانت كثبان الرمل من كل مكان تحيطه من كل اتجاه، وكانوا يشوفون فيه منازل من الطين، وكان المنازل هذه يطلع منها لهب من النار. بعدين راحوا جهة المنازل هذه، وكانت المسافات مهي بعيدة، وأخذوا يمشون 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 يمشون، كلما قربوا بعدت المنازل. وهنا يبتدي الأكشن المرعب فعلا. مثل ما قلت لكم كانوا يمشون يمشون، وكل ما قربوا للمنازل هذه كانت تبعد منهم، ومن كثر ما كانوا يمشون يمشون خلاص تعبوا وأنهكهم التعب، لكنهم واصلوا يمشون يمشون وكانوا يستغفرون، حتى صاروا يعني وهم يقربون يسمعون سبحان الله صوت مزامير، قرع طبول، غناء، كأنه حيوانات، أصوات حيوانات كذا تطلع أصوات زي الذيب لما يعوي. بعدين لما وصلوا عندهم سبحان الله شافوا ناس عراة يرقصون حول نار، والنار كان لهبها عالي. بس سبحان الله استغربوا إن ما كان لهم ظل، وإن النار هذه نفس الشيء ما لها ظل، بس كانت رجلينهم تترك أثر على الرمل، فعرفوا أنهم من العالم الآخر. بعدين جاهم واحد منهم مسرع، كان وجهه غريب وغليظ الملامح، وكان سبحان الله ملامحه وهو يكلمهم كل شوية تتغير، كل شوية يتغير مكانها ببطء، يعني كل شوية يعطيك ملامح، بعدين دقيقتين يعطيك ملامح أقل، ثانية، ثواني، نفس كده. قال لهم اجلسوا، بعدين هم ما نطقوا، خوف رعب. يقول الشيخ بعدين كلمت الشيخ الجريتي، قلت له خلنا نقعد. يقول بسملت، أول ما بسملت اختفى كل الإزعاج، وما لقيتني إلا والشيخ قاعدين على حجر في البر. اختفوا كل الناس اللي حولهم، حتى المنازل اختفت. قعدوا يستغفرون يستغفرون هم خايفين. بعدين فجأة كذا سمع صوت حوافر دابة، بعدين التفتوا وراهم شافوا رجال سمين، من كثر سمن مؤخرته كانت تبرك على الأرض من ثقلها، وكان لابس على راسه تاج من الخشب، وكان التاج هذا مرصع بالحشرات يعني، وكان راكب على جمل أسود ما في أي لون غير الأسود. فقام الرجال يتكلم، كان صوته وهو يتكلم تزلزل الأرض من تحتهم. قال لهم وش جابكم لهذا المكان؟ ما عرفتم، ما تدرون إن المكان هذا محظور على بني آدم؟ يقول قلنا له قصتنا. فقال ما لكم دخل بولدهم ولا أي حاجة، ولا لكم دخل، ومنزلهم هذا ملك لنا قبلهم، هم جو وسكنوه، ونحن ترى أمثالكم، فارجعوا الله يرضى عليكم من حيث رجعتم، ارجعوا الله لا يهينكم. فيقول الشيخ ما قدرنا نسوي شيء، وقلنا لهم إن المدخل اللي حنا رجعنا له اختفى. فقال ارجعوا بتشوفونه قدامكم، بس إذا رجعتوا لا تلتفتون وراء أبد، إذا التفتوا وراكم صدقوني راح تكونون نادمين. طبعا خافوا وعودوا ورا، خلاص بيرجعون. قال لهم ارجعوا بس وراكم ولا تلتفتون. وهم راجعين لقوا في طريقهم دابة بجسم كلب وراس إنسان تحفر في الأرض. وبعدين سبحان الله قدام كذا اتضح لهم المخرج، خلاص طالعين، فكانوا يركضون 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 يركضون. فنزل الشيخ البغدادي للمدخل هذا اللي فيه الفتحة اللي يشوفها قبل الشيخ الجريدي، وكان من المدخل يعني مرة سقفه نازل، فنزل وهو منزل راسه وكان يمشي في الظلام، وكان الشيخ الجريدي يتبع من وراء. بعدين خلاص ما بقى شيء إلا هم يطلعون. في اللحظة هذه سمع الشيخ الجريدي قاعد ينادي باسم أمه، وكان يسمعها تناديه، وبعدين سمع صراخ، وبعدين اختفى صوت الشيخ الجريدي. بعدين هو خاف إنه يلتفت، وظن إن هذا الشيء من فعل العالم الآخر. بعدين طلع برا السرداب، لكن الشيخ الجريدي ما طلع أبد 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 بعد هذاك اليوم. وشاعت بين الناس الحكاية إن الشيخ دخل هنا وما طلع، وبعدها ما طلع الشيخ الجريدي بعدها أبدا.
قعدوا يدورون عنه، يدورون فترات طويلة، لكن ما أحد فلح إنه يلقى الشيخ الجريدي، ولا لقوا السرداب أساسا، واختفى من الوجود. لا إله إلا الله. وبعد فترة طبعا من الزمن تم هدم المنزل حق الحرمة، وتصدقوا الناس بأموالهم وبنوا جامع في مكان البيت هذا المهدوم، وسموه جامع الشيخ محمد الجريدي. وأحد من الأغنياء أعطى الحرمة الأرملة وعيالها بيت. لكن الغريب يا جماعة إنه بعد أشهر من هذه الحادثة لقوا الشيخ عبد المجيد البغدادي ميت في بيته، والنمل ياكل راسه وأطرافه مخلوعة من جسده. وهنا أكون وصلت معكم إلى نهاية قصتي اليوم. أتمنى تكونون استمتعتم بالقصة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسون اللايك. الله يرضى عليكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.